السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل متابعينا في كل مكان. النهاردة معانا شقة فيو بحر روعة، شقة زيرو زي ما حضراتكم شايفين، تشطيب هاي لوكس، ثالث غربي، شاطئ الأمل، موقع متميز، لكل غرفة بلكونة، والحمام ما شاء الله لكل غرفة بلكونة مطلة على الطريق تجاه البحر ومطلة على البحر. شاطئ الأمل، تالت بحر، السعر بتاعها لقطة، 3 غرف، 3 بلكونات، حمام، مطبخ مفتوح على الريسبشن. زي ما حضراتكم شايفين كلها بحر. ولها موضع للجراج تحت الفيلا. دي البلكونة الرئيسية، فيو بحر. لو عاوز تستعلم عن الشقة موجود في صندوق الوصف للسعر والمعاينة للجدية، السعر لقطة. ولو عندك عقار وعاوز تبيعه اتواصل معانا على الواتس. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.